تعرف ان قانون العمل الجديد اداك حق ان انت تشتغل في اكتر من مكان في نفس الوقت؟ تعال نعرف ازاي. في المادة 96 من قانون العمل الجديد ضاف انواع واشكال جديدة من عقود العمل. وهنتكلم النهارده عن نوعين: عقد العمل المرن وعقد العمل بعض الوقت. طب يعني ايه عقد العمل المرن؟ عقد العمل المرن يعني ان حضرتك بيبقى ليك ساعات عمل بتشتغلها، مش لازم كلها على بعض، مش لازم في نفس التوقيت، ممكن تتوزع على مدار الايام. المهم بيبقى في مرونة في العلاقة العقدية بين العامل وبين رب العمل، وده يسمح لك ويديك الحق تقدر تشتغل في اكتر من مكان. في نوع تاني وهو عقد العمل الجزئي. يعني ايه عقد عمل جزئي؟ يعني مش محتاج تشتغل كل ساعات العمل، ممكن تشتغل بعض الوقت في مكان معين وتشتغل في مكان تاني بعض الوقت في مكان اخر. المهم ان الشغل ما يدخلش على بعض. طب القانون ما نظمش هذه النوع من الانواع؟ لا، نظمها. جه في الماده 98 وزي ما قلنا سمح لك ان انت تشتغل في اكتر من مكان بنفس الوقت بس بضوابط. اول حاجه واهمها الحفاظ على اسرار العمل. ما ينفعش تشتغل في مكان وتكون شغال في مكان تاني في نفس الوقت وتنقل اسرار العمل من مكان لتاني. ده شرط مهم ولازم تخلي بالك منه. الشرط التاني واعتقد ان هو شرط منصف، ان انت ما ينفعش يبقى في عمل خاص بيك ليه نفس طبيعه العمل اللي بتشتغله، لان كده هيبقى في نوع من المنافسه. يبقى قانون العمل اداك الحق ان انت تشتغل في اكتر من مكان وممكن في نفس الوقت، بشرط تحافظ على اسرار العمل وان انت ما تشتغلش لنفسك نفس هذه الاعمال. مش بس كده، ده في المادة 100 من هذا القانون قال يجب على الوزير المختص والوزارة المختصة اللي هي وزارة العمل ان تضع لائحة تنفيذية لهذا القانون اللي بتحدد فيها نماذج لهذه العقود وازاي اقدر اثبت علاقتي العقدية برب العمل خلال 6 اشهر من صدور القانون. وده اللي احنا منتظرينه من وزارة العمل. منتظر تعليقاتكم في الكومنتات.